مرحبا بكم في خيمتي. طاجين اللحم بالسفرجل أنا حضرته على طريقتي وبلمستي الخاصة، وأنا نفضل نحمر السفرجل يجي معسل. ما عليكم غير تقعدوا لآخر الفيديو باش تكتشفوا الوصفة كيفاش حضرتها. أول شي في طنجرة حطيت شوية من زيت الزيتون مع مغرفة من السمن، ونحط أطراف من اللحم الغنمي. أنا استعملت طرف من الجيكو. نقلي اللحم تاعي هكذا حتى ياخذ لي شوية لون. حطيت عود من القرفه، توابل عندي المسكه الحرة، فلفل الكحل وسكنجبير، الكركم و épices حلو خاص بالطواجن. حطيت الملح وزدت زوج حبات كبار من البصل اللي كنت قطعته هكذا صغير. نخلي اللحم تاعي يطيب غير في الماء اللي يطلقوا البصل، ساعة على ساعة نحرك. هنا نحط البراج تاع السفرجل تاعي اللي كنت نقيته وغسلته وحكيته بالقارص، ونخلي السفرجل تاعي يطيب. وفي شوية سمن قليت كمية من اللوز، وفي نفس المقله نحط اطراف تاع السفرجل اللي كان طاب ونحمرهم مع مغرفه من السكر حتى ياخذ لي لون. انا هذه الطريقة نفضلها. السفرجل تاعي يجي معسل وفي نفس الوقت طري. وهاي ليك كيفاش قدمته مع شوية تاع اللوز اللي كنت قليته. في الاخير ما تنساوش تخليوها commentaire يفرحني ويشجعني و abonnez.